تحيه لغيث بعلوي على هذا النغم الجميل لمستهل جعبوب، جبرنا الشوق، وبكل جماليه الشوق نعود مره اخرى للصوت العذب الفنان عبيد بالخير معنا في تحيه حب. حياك الله. يا هلا، مرحبا. يا مرحبا، حياك الله، تشرفنا. نرجع مره اخرى، ايش راح نسمع معك؟ والله راح نسمع ان شاء الله اغنيه طربيه اول مره لكلمات الشاعر قيس ربيع، طبعا من الحاني، ايقاع طربي. نعم، الحاني لك. نعم، تمام. عندما نتحدث ايضا عن جانب اللحن عبيد، ما شاء الله انت قدمت يعني قريب ايضا من الموروث بشكل جدا جميل، سواء الموروث معنا في المحافظه او في الباطنه بحكم انك من ولايه السويق او في محافظات السلطنه الاخرى. هل اللحن استقيته ايضا من شيء من هذه البيئات العذبه؟ والله اكثر شيء مستقى من هنا، من محافظه سلطنه، محافظه ظفار. وفي روح خليجية، روح يمنية، ممكوس يعني، مكس اللحن، عامل مزيج الحان. ايه، مزيج الحان. طيب، أول مرة نسمع هذا العمل أكيد. نعم، مع المشاهد الكريم. نعم. إيش أيضا معك إن شاء الله في قادم الوقت من الأعمال الجديدة اللي قريب أيضا راح تسمع أو يعني يتابعها المتلقي الكريم؟ والله إن شاء الله راح نغني فن، في أغنية جديدة طبعا، برعة، فن البرعة نفس الشيء. نعم، راح تنزل كذا سنجل منفردة إن شاء الله بإذن الله. في اعمال اخرى لكن عاد في الطريق، يعني ما عاد، ما شيء ثنائيات او شيء. انا اعرف انت قريب ايضا من اجواء الاغاني الثنائيه، في شيء قريب؟ اي نعم، في عده اعمال، عملين تقريبا، عده فنانين، لكن هم حرصوا اني ما اذكرها. تمام. ذكرني بس باسم العمل الجديد اللي راح نسمعه الان، ايش عنوانه؟ قول بغينا نفترق، بغينا نفترق، لكن عشم ابليس في الجنه، عشم ابليس في الجنة، في الجنة. إذا هذه التفاصيل النغمية، الكلمات لقيس ربيع والألحان للفنان عبيد بالخير والإيقاعات الجميلة لفرقة العطاء للفنون الشعبية. أحب حب من قلبي وصدق الحب يستاهل، تمر لحظاتنا حلوة وكم لحظات نتزعل. أحب حب من قلبي وصدق الحب يستاهل، تمر لحظاتنا حلوة وكم لحظات نتزعل. وغشام بعض من وادم بغوني يبتعد عنا، بغونا نفترق لكن عشم ابليس في الجنة. وغشام بعض من وادم بغوني يبتعد عنا، بغونا نفترق لكن عشم ابليس في الجنة. احب حب من قلبي وصدق الحب يستاهل، تمر لحظاتنا حلوة وكم لحظات تزعل. احب حب من قلبي صدق الحب يستاهل، تمر لحظاتنا حلوة وكم لحظات تزعل. غشام بعض من وادم بغوني يبتعد عنا، بغونا نفترق لكن غشام بعض من وادم بغوني يبتعد عنا، بغونا نفترق لكن عاشق يا ابو يا ابو. احاول قد ما اقدر
أسلي خاطري فيهم وعنك وكم قالوا وأنا أسمع وأمشيهم أحاول قد ما أقدر أسلي خاطري فيهم وعنك وكم قالوا وأنا أسمع وأمشيهم حسب ما معهم وغير ظلم الخلق والفتنة حسب ما معهم غير ظلم الخلق والفتنة بغونا لفرق لكن عاش حبيب القلب ما غيره بهالدنيا ملا عيني وهو مثل الدم يسري في شراييني حبيب القلب ما غيره بهالدنيا ملا عيني وهو مثل الدم ويسري في شراييني واذا عني دقيقه غاب احس بداخلي محنا محنا بغونا نفرق لكن عاش إبليس بالجنة أحاول قد ما أقدر أسلي خاطري فيهم وعنك وهم قالوا وانا اسمع وامشيهم احاول قد ما اقدر اسلي خاطري فيهم وعنك وهم قالوا وانا اسمع وامشيهم حسب ما معهم غير ظلم الخلق والفتنة حسب ما معهم غير ظلم الخلق والفتنة بغونا نفترق لكن بغونا نفترق لكن عشاب ابليس بالجنة بغونا نفترق لكن عشاب ابليس بالجنة بغونا نفترق لكن عشاب